المؤسسه كنشاركوا في المعرض التوجيهي للتلميذات والتلاميذ من اجل الشرح ديال مجموعه ديال المؤسسات عارضه عليها في المعرض، من ضمنهم مؤسسه دبي للسياحه والطيران اللي هي مؤسسه مرخصه من طرف الدوله، في لديها وتشتغل على مجموعه ديال الشعب تعنى بالسياحه والطيران، من ضمنها شعبه مضيفي ومضيفات الطيران، شعبه الطبخ، شعبه مساعد الطبخ، وشعبه رسم الاستقبال الفندقي، وشعبه السير الفندقي. تعتمد مؤسسه دبي للسياحه والطيران في الاشتغال ديالها على الشراكات بدول الخليج وشراكات داخل المغرب من اجل ضمان مستقبل زاهر لتلاميذها وطلابها. مؤسسه دبي للسياحه والطيران اشتغلت هذه السنه وهي حديثه العهد على مجموعه من الانشطه، ومنها الشراكه التي قامت بها من طرف مجموعه ديال الشركات ديال البواخر، مؤسسه حريصه كل الحرص على ان المسجلين او المستفيدين التكوين داخل هذه المؤسسه يحصلوا على تكوين مستمر قوي، وبالتالي المؤسسه كتعنى بطبيعه الحال من اجل ايجاد جميع مناصب الشغل بالنسبه للمستفيدين داخل المؤسسه. وكما كتعرفوا بان الميدان السياحي والميدان الفندقي يعتمد على دول الخليج فيما يخص استقطاب اليد العامله. المؤسسه حريصه كل الحرص من اجل انها توفر المسجلين او المستفيدين بالتكوين داخل هذه المؤسسه والحصول على وظيفه ضمن هذه القطاعات السياحيه سواء داخل المغرب او في دول الخليج بشروط قانونيه وتكوين جد عالي. مرحبا. بالنسبه لنا كمؤسسه دبي للسياحه والطيران كنوفروا 5 ديال الشعب من اجل التكوين، الشعبه ديال الطيران، الشعبه الثانيه هو شعبه الطبخ، شعبه الاستقبال الفندقي، شعبه التسويق الفندقي، وشعبه اخرى تعتمد على مستوى متوسط في الدراسه هو التاسعه اعداديه هي شعبه التعاون والمطعم. بالنسبه لنا في المؤسسه تنعتمدوا على اساس اللي غادي تكون واحد الفورماسيون اللي غتكون سوليد تعتمد على اللغات، تعتمد على جميع الموديول اللي كنستافدوا منها واللي حتى عليها الدوله. بطبيعه الحال لدينا شراكات متعدده من اجل ضمان في نهايه التكوين واحد منصب شغل بالنسبه للمستفيدين داخل المؤسسه. شوفيتي زعما شنو هي الشعبه اللي كتشوفها باش تشرحها كنشوفوا هنا في هذه المدينه هذه بالنسبه للدبلوم الدوله المؤسسه مرخصه من الدوله دبلوم على حسب الشعبه. مثلا الا بغيتي ديري وظيفه في دراسه الطيران مده التكوين هي سنتين، كذلك بالنسبه لشعبه الطبخ حتى هي سنتين، تعتمد في المستوى الدراسي على الثانيه بكالوريا. وكاين شعبه الاستقبال الفندقي كذلك مده التكوين هي سنتين، تعتمد كذلك المستوى الدراسي على الثانيه بكالوريا. مستوى من شعبه التسيير الفندقي اللي كتعتمد على الحصول على البكالوريا. مستوى اخر اللي هو الخامس اللي هي الشعبه ديال العون والمطعمه كتعتمد على المستوى الثالث الاعدادي. وبالتالي انا ماشي غادي نقول لكم باننا ليكول بريفي كنحاول ما يمكن اننا غير نستقطبوا الناس اللي غادي يتسجلوا عندنا، ولكن حريصين كل الحرص على اساس انه تكون لا ريبيتاسيون ديال ليكول هي الجديه والاستقامه من اجل انه تستافدوا من ديالنا يكونوا العاتق ديالنا. يعني كاينه فرصه جميع المستويات. بيان سور فرصه جميع المستويات. انتم كتعرفوا بان لي زيكول بريفي هما شركاء ديال القطاع العام، شركاء ديال الدوله، لاننا خصنا نحاولوا ما يمكن نخصصوا واحد العدد معين في اطار التكوين وتكوين حقيقي، وبالتالي نديروا شراكات ونحاولوا ما يمكن ان نطلقوا بباب من اجل انه نخلصوا بواحد النسبه معينه كشركاء كذلك الدوله بما يخص قطاع الشغل. واش كيكون عندكم شي طبيعة شي عدد محدد؟ طبيعة الحال الدولة كتكون عندنا واحد الفرصة فيها عدد محدد، ولكن بالنسبة لنا حنا كمؤسسة هذا العدد ديال السنوات اللي كتشوف فيه الطريقة ديال الاشتغال، اشتغلنا في مجموعة ديال المعارض، اشتغلنا بالنسبة للمطار، مشينا لهذا ليكبورت كونجي، العدد متزايد المتصلين بالمؤسسة حتى عندنا هذا العام اننا نبداو التسجيل ابتداء من ماي ثاني ماي، لانه كتشوف ماي كاين الشغل ابتداء من 2 ماي غادي تكون انطلاق ديال التسجيل مفتوح نظرا
الطلب المتزايد، وكذلك حتى المحدوديه ديال المقاعد اللي فرضها علينا الوزاره الوصيه. بالنسبه للمؤسسه ان شاء الله الا كان ممكن تعمل لنا غير في جمهور ديال على اساس اننا نتصلوا به ويجي عندنا المؤسسه ومرحبا.